السلام عليكم. حنا اليوم دائما في الدرس الاول من دروس الجدل المشترك خيار الفرنسي نوسيون داريثميتيك اي لونسومبل دي نومبر اونتيير. في لا دوزيام بارتي ان شاء الله اليوم غادي نشوفوا لي نومبر بير اي لو نومبر امبير. يلا الاخوان، دونك اول حاجه غادي نشوفوها شنو كنقصدوا بنومبر بير وشنو كنقصدوا بنومبر امبير. دونك لو نومبر بير هو، دونك الا درنا الترجمه ديال المصطلح هذا، دونك لو نومبر بير هو العدد الزوجي، دونك عدد زوجي، خلوا لي مزيان على المصطلحات. ولو نومبر امبير هو عدد فردي، عدد فردي مزيان. دونك لو نومبر بير عقلوا مزيان، دونك هو عدد زوجي، و امبير هو عدد فردي. حنا غادي نشوفوا الاعداد ولا لي نومبر اللي كنعرفوهم حنا بير و امبير. دونك غادي نبداو بلي نومبر بير. دونك لي نومبر بير ولا دو 0 ا 9، دونك غير من 0 حتى ل 9 غادي نشوفوا هاد لي نومبر من 0 حتى ل 9 شنو هما لي نومبر بير وشنو هما لي نومبر امبير. يلا دونك غادي نبداو ب 0. 0 واش نومبر بير ولا نومبر امبير؟ دونك بطبيعه الحال سي ان نومبر بير 0 صافي، دونك هو عدد زوجي. الان امبير، 2 بير، 3 امبير، 4 بير زوجي، 5 امبير فردي، 6 بير زوجي، 7 امبير، 8 بير، 9 امبير. صافي، هادو معروفين. دونك هادو دي نومبر بير وهادو دي نومبر امبير. الان غادي نشوفوا الا كان عندنا واحد العدد كبير، واحد العدد كبير مثلا كيتكون ماشي غير من نومبر واحد، كيتكون بزاف ديال الاعداد. مثلا غادي ناخذوا 6504. دونك هاد العدد هذا غادي نسولكم واش هاد العدد واش سي ان نومبر بير ولا امبير، واش هاد العدد زوجي ولا فردي. دونك باش نعرفوا حنا هاد العدد زوجي ولا فردي شنو كنديروا الاخوان، انتبهوا معايا هنا. كنمشيو لهاد التالي ديالو، هادشي راه قريتو في الاعدادي وقريتو في الابتدائي غير كنذكروا به وصافي. كنمشيو لهاد لو نومبر التالي، هاد العدد التالي كنشوفوا الا كان هذا هاد العدد التالي بير كنقولوا هذا كامل بير. الا كان هاد العدد الاخر امبير كنقولوا راه كامل امبير. مثلا غادي نعطيكم مثال في الامبير، غادي ناخذوا مثلا 7700 ولا 600 او هنا. دونك العدد الاخر شنو هنا؟ العدد الاخر سي 3 صافي، العدد الاخر 3. دونك هاد العدد امبير صافي. اذا 7603 عدد فردي و 6504 عدد زوجي. الى غير ذلك هاد الخاصيه كنطبقوها على جميع الاعداد. مثلا كنشوفوا دائما العدد الاخر الا كان بير كنقولوا العدد كله راه بير، الا كان امبير كنقولوا العدد كامل راه امبير. مزيان. غادي نسولكم الاخوان هنا واحد السؤال كذلك مزيان. هاد لي نومبر هادو اللي كتشوفوا عندنا 2 عندنا 0 2 4 6 8، شنو علاقتهم مع 2؟ شنو علاقتهم مع العدد 2؟ دونك هادو لي ملتيبل دو 2 صافي. دونك هادو كلهم لي ملتيبل دو 2. راه قرينا لي ملتيبل في البارتي الاولى، اللي مازال ما شافش في البارتي الاولى يرجع يشوفها. هادو مضاعفات ديال العدد جوج، سون دي ملتيبل دو 2. مثلا 0، دونك 0 شنو الا بغينا نشوفوا هاد القضيه هادي؟ 0 ايكال ماذا؟ ايكال 2 فوا 0. 2 شنو كيساوي لنا 2؟ دونك هو 2 فوا 1 صافي. 4 شنو هي 4؟ دونك هي 2 فوا 2. 6 هي 2 فوا 3، هي 2 فوا 3. 8 دونك هي 2 فوا 4. الى غير ذلك. الى زدنا كملنا جبنا اعداد اخرين، مثلا جبنا اعداد اخرين بير 10 مثلا 10 دونك هي 2 فوا 5 صافي. يلا الاخوان، دونك اي عدد، دونك شنو استنتجنا من هنا؟ دونك شنو الاستنتاج ديالكم؟ قلنا ان 0 ايكال 2 فوا 0، 2 ايكال 2 فوا 1، 4 ايكال 2 فوا 2، 6 ايكال 2 فوا 3، 8 2 فوا 4، 10 2 فوا 5، 12 2 فوا 6 الى غير ذلك. كاع لي نومبر بير ce sont des multiples de 2. Ce sont des multiples de 2. Donc غادي ناخذوا واحد لو ريغل هنايا. دونك un nombre pair peut s'écrire deux fois شي حاجه صافي. دونك دو فوا واحد العدد. دونك غنديرو هنا لي بوين. دونك دو فوا واحد العدد كما كان هذا العدد هذا ممكن يكون بير ممكن يكون امبير. كتلاحظوا معايا هنا في الاول كان بير، في الثاني كان امبير.
بير ان بير، دونك ما كيهمناش حنا شنو هو هذا العدد اللي غيكون هنا. اللي كيهمنا انه دو فوا صافي، دو فوا ان نومبر، ان اوتر نومبر. من بعد غادي نركزوا على هذا لو نومبر هذا كي خصو يكون، نتابعوا معايا غير شويه بشويه. دابا غادي نمشيو لي نومبر ان بير. هاد لي نومبر ان بير واش هما مضاعفات ولا لي ملتيبل ديال شي عدد؟ ماشي مضاعفات ديال شي عدد، ماشي لي ملتيبل ديال 2، ماشي لي ملتيبل ديال 3، ماشي لي ملتيبل ديال 4. دونك ما عندهمش علاقه بشي عدد محدد. ولكن شنو كنلاحظوا مثلا الا خدينا هاد 1 هذا، دونك راه هو 2 فوا 0 بلس 1 صافي. مثلا 1 شنو كيساوي لنا؟ دونك هو 2 فوا 0 بلس 1. 2 فوا 0 سي 0 بلس 1 دونك سي 1. غادي ناخدو 3، دونك ديما شوفوا معايا هنايا، دونك 3 شنو كتساوي؟ دونك هي 2 فوا 1 بلس 1. يعني ديما كنزيدو هنايا الان. غادي ناخدو مثلا 5، دونك هي 2 فوا 2 اللي غتعطينا 4 بلس 1. غادي ناخدو مثلا 7، دونك هي 2 فوا 3 بلس 1. 2 فوا 3 تعطينا 6 بلس 1. غادي ناخدو لو 9، دونك هي 2 فوا 4 اللي هي 8 بلس 1. فهمتوا معايا الاخوان؟ دونك ان نومبر امبير بو سيكرير دونك هو 2 فوا واحد لو نومبر بلس 1 صافي. دونك لو نومبر بير، دونك ان نومبر بير بو سيكرير 2 فوا ان نومبر، ان اوتر نومبر هنا درت لكم لي بوين، ان نومبر امبير دونك نقدروا نكتبوه 2 فوا بلس 1 صافي. دونك كنزيدو الواحد. الان غادي تشوفوا معايا هنا، غادي تشوفوا معايا هاد الاعداد دونك 0 1 2 3 4 5 الى غير ذلك. دونك 0 2 3 1 الى غير ذلك. كي داير الطبيعه ديال هاد العدد هادي، لا ناتور ديال هاد لي نومبر هاد العدد هادو واش فيهم الفصيله؟ لا، دونك ما فيهمش الفصيله، دونك هم اعداد صحيح طبيعيه، دونك اعداد صحيحه طبيعيه. دونك سون دي نومبر اونتير ناتوريل. شفنا في الفقره الاولى لي نومبر اونتير ناتوريل فين كينتميو لنا الان، كينتميو لونسومبل ان. دونك هاد العدد اللي خص تضرب فيه جوج كي خص يكون؟ دونك هو واحد العدد ك افيك هاد ك هذا خصو ينتمي لونسومبل ان، خصو شرط يكون كينتمي لونسومبل ان. كذلك هاد العدد خص يكون كينتمي لونسومبل ان افيك ك كينتمي لونسومبل ان. علاش؟ مثلا الا خدينا انا واحد العدد فيه الفصيله، الا خديت انا واحد العدد فيه الفصيله ونشوفوا هذا الشيء هذا واش غادي يتحقق. مثلا خدينا جوج مضروبه في 1.5. هاد الكتابه هذه الاخوان ديال لو نومبر بير ياك 2 فوا ك ديال لو نومبر بير، ولكن النتيجه شنو غادي تعطينا؟ غادي تعطينا واحد لو نومبر امبير صافي، لان هذا ما كينتميش لونسومبل ان. فهمنا؟ الا درنا مثلا 2 فوا 1.5 بلس 1، هاد الكتابه هي 2 ك بلس 1 ديال لو نومبر امبير، ولكن النتيجه شنو غادي تعطينا؟ 2.5 جوج مضروبه في 1.5 هي 3 زائد 1 غادي تعطينا 4. يعني النتائج ما يكونوش هما هادوك. لذلك كنقولوا لو نومبر بير هو كل عدد كيتكتب على شكل دوكا، ولو نومبر امبير هو كل عدد كيتكتب على شكل دوكا بلس 1 افيك هاد ك هذا خصو يكون كينتمي لونسومبل ان صافي. هادشي اللي عندنا في هاد البارتي هادي. يلا كخلاصه شنو غادي ناخدو؟ دونك نومبر بير هو شاك نومبر كيتكتب على شكل 2 ك افيك ك appartient à n appartient à l'ensemble n. يعني جوج في 3 جوج في 4 جوج في 5 جوج في 6 جوج في 1000 جوج في مليون جوج في مليار. دونك اي نومبر خديتو هاد هذا خصو يكون غير كينتمي لان. غادي نلقاو واحد لو نومبر بير زوجي. لو نومبر امبير هو كل عدد كيتكتب ان نومبر كيتكتب ايكال ا 2 ا 2 ك بلس 1 افيك دائما خصو كينتمي لنا لونسومبل ان. يعني جوج في 3 زائد 1 جوج في 4 زائد 1. دونك اون فوا كنضيفو هاد الواحد هذا كنردوه نومبر امبير صافي. هاد الكتابه هادي راها مهمه عقلوا عليها الاخوان مزيان. دونك كيفاش نعبروا على واحد لو نومبر بير وكيفاش نعبروا على واحد لو نومبر امبير. دونك هي هادي اللي غادي تقراو ان شاء الله في الدرس مع لي بروف ديالكم. يلا غادي نمشيو ناخذ واحد ليكزامبل. دونك مثلا ليكزامبل اللي غادي ناخذو هنايا، دونك غادي ناخذو ليكزامبل في لي نومبر بير.
مثلا 16 إيكال 2 فوا 8. عندنا 8 كتنتمي لونسومبل ان مثلا. عندنا 25 هنا في لي نومبر امبير غادي ناخذ واحد ليكزومبل. دونك 25 إيكال 2 فوا 12 بليس 1. 12 عندنا دونك هو بمثابة ك، دونك 12 appartiennent à l'ensemble ان اكسيتيرا. دونك هكذا الى غير ذلك. يلا الاخوان نشوفوا مع هذا ليكزيرسيس. هذا ليكزيرسيس مهم بزاف. قالك A appartient à N et B appartient à N، يعني هاد A و B des nombres entiers naturels. Montrer que si A est pair et B impair، يعني عندنا A c'est un nombre pair و عندنا B un nombre impair. دونك هاد الامور هادو راهم عطاوهم لنا هما في ليكزيرسيس صافي. دونك عندنا A pair و عندنا B impair. Alors la somme est un nombre impair. دونك قالوا لك هنا دونك شنو هو السؤال باش نشرحوا التمرين اكثر. قالوا لك اودي الا كان عندنا واحد ا عدد زوجي، دونك مونطري كو بين انه اذا كان ا عدد زوجي بير اي بي عدد فردي و بي عدد فردي، فان لا سوم ديالهم يعني الجمع ديالهم عدد فردي صافي. دونك غادي نحاولوا نبينوا ان جمع عدد زوجي مع عدد فردي هو عدد فردي. دونك قبل ما نبداو ديمونستراسيون ديال هاد الامور هذه، قبل ما نديروا لا سوليسيون ديال التمرين باش نديروا ديمونستراسيون اللي غنبقاو نديروها دائما، غادي تاخذوا واحد العدد بير واحد العدد امبير وغادي ديروا لهم لا سوم وغادي تشوفوا النتيجه شحال. مثلا غادي ناخذوا بير غادي ناخذوا 4 ولا بير غادي ناخذوا 3. 4 زائد 3 لا سوم ديالهم شحال؟ سي 7. سي ان نومبر امبير. غادي ناخذوا واحد لو نومبر بير مثلا 6 مع واحد لو نومبر امبير 5. 6 زائد 5 شحال غيعطينا؟ غيعطينا 11 امبير. دونك راه في كل الحالات لا سوم ديال واحد لو نومبر بير مع واحد لو نومبر امبير كيعطينا واحد لو نومبر امبير. ولكن حنا خصنا نمونطريو هذا الشيء هذا، يعني خصنا نبينوه نبرهنوا عليه صافي. باش نبرهنوا عليه انتبهوا معايا شنو غنديروا. شنو عندنا حنا؟ غادي نكتبوا غير هاد المعطيات ونديروا لا سوم ديالهم. المعطى الاول شنو عندنا؟ عندنا ا بير. دونك ا عندنا ا اي بير. هذا المعطى هذا شنو كيعني؟ الا كان ا بير دونك اشنو غيساوي لنا؟ دونك شنو قلنا كيتكتب لو نومبر بير؟ كيفاش كنكتبوه؟ دونك لو نومبر بير كنكتبوه على شكل دو كا صافي. اذا ا يساوي لنا دو كا. ا في كا هنا دائما خصنا نديروا هذه الاشاره ابارتيان ان صافي. افيك كا ابارتيان ان. عندنا بي كي داير ان بير، دونك بي اي ان بير. دونك بي شنو غيساوي؟ دونك غيساوي دو كا. دونك ما يكونش دو كا نفس هنا الكا الا درنا هنا كا، دونك هنا غنديرو كا بريم صافي. غير باش نبدلو السميه، هذا الا كان سميتو كا في البي غنديرو كا بريم. دونك غير كنغيرو السميه افيك كا بريم حتى هو كينتمي لان صافي الاخوان. دونك بلا ما ديرونجيكم هاد كا وكا بريم راه راه بحال كا بحال كا بريم بحال كا دو بريم بحال كا 3 بريم الى غير ذلك. المهم هنا انهم راهم كينتميو لونسومبل ان، يعني اعداد صحيحه طبيعيه. هنا قلنا بي سي ان نومبر امبير، دونك غيكون دو كا بريم بليس واحد. مزيان. دونك ا هو دو كا و بي شنو هو؟ دونك هو دو كا بريم بليس واحد. شنو بغينا حنا نديرو لا سوم ديالهم. دونك غنجيو هنا ونديرو لا سوم ديالهم. دونك ا بليس بي. دونك ا بليس بي دونك غيكون هو دو كا ياك اللي هو ا بليس بي اللي هو دو كا بريم زائد واحد. فهمنا الاخوان ياك؟ هنا حطينا التعبير ديال ا، هنا حطينا التعبير ديال بي. مزيان. شنو كتلاحظوا هنا؟ كتلاحظوا دو هنا دو مع دو شنو هو؟ دونك غادي نعملو به، غادي نعملو بجوج. شنو غيبقى لنا؟ غيبقى لنا واحد لو نومبر كا اللي كينتمي لونسومبل ان زائد واحد لو نومبر كا بريم حتى هو اللي كينتمي لونسومبل ان زائد واحد هنايا. فهمنا؟ الا خدينا واحد لو نومبر كا كينتمي لونسومبل ان وواحد لو نومبر كا بريم كينتمي لونسومبل ان، لا الصوم ديالهم الاخوان فين غينتمي؟ واش غينتمي لونسومبل ان ولا ما غينتميش ليها؟ غينتمي لونسومبل ان. دونك غادي نقولوا هنا دو هاد كا بريم غادي نسميوها كا دو بريم صافي زائد واحد افيك هنا
غادي نشير ليها في التمرين باش يعرفني الاستاذ شنو راني كندير. افيك كا دو بريم كتساوي لنا كا بريم زائد كا. صافي افيك هاد كا دو بريم هي لا سوم ديال كا زائد كا بريم. الا كانت كا كتنتمي لونسومبل ان و كا بريم كتنتمي لونسومبل ان، هادي كتنتمي لان وهادي كذلك كتنتمي لان، اذا الجمع ديالهم فين غادي ينتمي؟ لا سوم ديالهم فين غينتمي؟ دونك كا بريم كا دو بريم فين غتنتمي؟ حتى هي غادي تنتمي لونسومبل ان. فهمنا؟ الا كانت كا بريم كتنتمي لونسومبل ان او كا كتنتمي لونسومبل ان، اذا الجمع ديالهم حتى هو غينتمي لونسومبل ان. اذا هاد لا سوم ديال ا زائد بي، اذا هاد لا سوم ديال ا زائد بي كيفاش كتبناه؟ كتبناه على شكل 2 كا ولا كا بريم ولا كا دو بريم، المهم ان هاد العدد كينتمي لونسومبل ان زائد واحد. دونك هاد الكتابه واش ديال واحد لو نومبر بي ولا ديال لو نومبر امبير؟ هذا نومبر امبير، دونك غنجيو نكتبو هنا. دونك A plus B est un nombre impair. فهمنا الإخوان؟ كون لقينا مثلا هنا غير دوكا بريم، لقينا غير دوكا بريم ما يكونش امبير، غيكون بير. إخوان شكرا على حسن انتباهكم، نشوفكم في لا فيديو الجاي ان شاء الله. ما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو. بالنسبه للناس اللي بغات تستافد من حصص الدعم والتقويه تقدروا تواصلوا معنا على الرقم واتساب. الى اللقاء، نشوفكم في لا فيديو الجاي ان شاء الله.